تيتا قالت لي إنك عم تشتغلي. يا ريت لو ما عملتي هيك. مو أشرف من اللي عم تعملوه حضرتكم؟ ماما ما تسمعيني حكي، أنا ما عملت شي غلط، كل اللي عملته بإرادتي. ماما أنا معه مبسوطة، بعدين أحمد بحبني وأنا كمان بحبه. صدقيني بكرة رح نحل أمورنا. ماما ما بدك تسامحيني؟ كيف بدي سامحك بعد كل اللي عملتيه؟ استني ليطلق وتجوزيه، ما عاد تصبري؟ اختي أنا طالع امشي. هلأ بيجي. ما بيهون علي زعلك، صدقيني رح حل الموضوع. ليش لسه بده حل؟ يا الله شو بدي ساوي؟ أمي ما رح روح على الشغل اليوم، أنتي تعبانة كتير. روحي روحي، شوفيني ما تشغلي بالك، كلها سعلة وبتروح. روحي أنتي، شو رح يصير لي؟ يلا مع السلامة. جميلة، آسفة ما بقى بدي إياكي تشتغلي عندي. بس حضرتك قلتي لي. غيرت رأيي، خدي هاد حقك، حاططلك فيه معاش شهر وفي زيادة كمان لبين ما تلاقي شغل. هدول من حقك، بس بعتذر منك، اتركي من هلأ. والله زعلت على هالمخلوقة، كتير محترمة ونظيفة بشغلها. ما فهمت ليش خلتني تركها الشغل إذا ما عملت شي. القبطان علي طلب مني هالشي وخجلني، شو بساوي؟ معقول زعل القبطان علي مني كرمال خدامة؟ مو مشكلة، راحت بيجي غيرها. مين؟ أنا أمي، أنا جميلة. جميلة؟ شو؟ ليش رجعتي بكير اليوم؟ خلصتي شغلك؟ ايه نعم خلصت. تعي لشوف. ما عاد في شغل. ليش، شو صار يا روحي؟ قلعوني. ها؟ قلعوني. ليش بقى؟ شو بيعرفني؟ شبكي؟ أمي، أنتي تعبانة؟ موجوعة وضايق نفسي. أنا رح آخذك على الدكتور أمي. لا قوم جهز حالي. لا شو تقومي تسطحي أنتي؟ رح روح جيب كريم وإجي، ما بطول، بس خليكي مرتاحة، إيه؟ خليكي متسطحة ماشي؟ اصحك تقومي، ارتاحي ما بطول عليكي. دي نفس؟ زفير؟ أمي؟ ماما؟ أمي خير؟ شو بك أمي؟ شو مع دكتور؟ الرئتين متضررين كتير، بدها أدوية بتاخدهم بانتظام، بدها تتغذى وما تبرد، ولازم ترتاح. إذا ما داريتوها ممكن يصير معها ذات الرئة، وقتها رح تكون حالتها بخطر. عليك العافية مرت عمي. أمي، أنت لازم تضلي عندي. ليش سيلفي؟ أصلاً كانت ساكنة عنا. عنا بترتاح أكثر. اسألها شو بدها. أنا ما بفوت على بيتك أنت. بعرف إنه أنت ما بتتركيني بين إيديهم. ما تزعلي يا عمري، بس ما بدي لبككم. مو بدك راحتي؟ لا تاكلي همي، أنت اللي فيكي مكفيكي لك بنتي. ليكي الأحسن ضل عند كمال، وهديك ولا يهمك، بدير بال علي كرمال معاشي. ما تخافي علي، أول ما طيب بجي لعندك حبيبتي، ما تزعلي. كمال جيبنا ريمان وخلينا نمشي. هنيك أريح لها، مو خرج تضل عندك، لا مصاري ولا شغل. مو قصدي ضايقك. انت شو عرفك انه ما عاد عندي شغل ولا شيء؟ دريت.